معكم الإخوان. اليوم غادي نحاولوا نشوفوا البروغرام ديال لي دوزاني الاولين اللي كيتقراو في الفيليير ديال اس ام بي، يعني سيونس دو لا ماتيير فيزيك، اولا ميب في لي فيستي. يعني هذا اس ام بي راه ليكيفالون ديال ميب. اس ام بي كيتقرا في لي فاكولتي دو سيونس كلية العلوم، وفي لي فاكولتي دو سيونس اي تكنيك كيتقرا فيهم الميب. وهذا البروغرام ديال لي 4 سوميستر، يعني من اس 1 حتى اس 4، اولا هاد دوزاني، هاد دوزاني راه كومان، يعني نفس البروغرام اللي كيتقرا في لي كلاس بريباراتوار هو اللي كيتقرا في لافاك، هو اللي كيتقرا في لي فيستي، هو اللي كيتقرا في لي زيكول دانجينيور باغ اكزومبل لينسا. باغ كونطخ البروغرام ديال البي تي اس والبروغرام ديال لو اس تي كيكون ديفيرون على هاد البروغرام هادو. علاش؟ حيت البي تي اس سونسي انهم يخرجوا دي تكنيسيان اللي هما سيبيريور، لو اس تي كيخرجوا لنا لي تكنيسيان سبيسياليزي، الوغ كيقريوهم دي موديل اللي هما تكنيك. باغ كونطخ ليس ام بي والميب الوغ هادو كيخرجوا لنا لي تكنيسيان. يعني باش نفهموا، شوف باش تفهم مزيان الواقع الطلابي شنو فيه. على البي تي اس ولو اس تي كيخرجوا لنا دي تكنيسيان. دي تكنيسيان شنو خاصك؟ دي تكنيسيان خاصك تقريهم لي موديل اللي هما تكنيك بزاف. لي اس ام بي و لي فيستي، هاد الجوج، هاد الفاكولتي دو سيونس و لي فيستي كيخرجوا لك عندك بزاف ديال لي شوا. يعني عندك لو شوا انك تدخل ليكول دانجينيور، يعني باش تكون انجينيور. يعني انجينيور ماشي هي تكنيسيان. يعني باش تكون انجينيور خاصك تقرا بعدا واحد 4 سوميستر اللي هي غير ماتو فيزيك، اللي هو غير فوندامونتال، كتقرا غير لي باز، عاد كتدخل التكنيك. ما يقروكش في هاد العامين الاولى التكنيك بحال هادو وبحال ليستا. كيجيو كيقروك التكنيك من الديبار، حيت انت خاصك تخرج في هاد العامين، خاصك تخرج تكنيسيان. باغ كونطخ باش تخرج انجينيور، باش انك تقدر تحل لي بروبليم اللي هما تكنيك، باش تقدر انك دير واحد الكونديكسيون ديال لي طرافو والسان ديال واحد لا سوسيتي، خاصك تكون انت عندك واحد لا باز. بعدا خاصك تكون انت بازي مزيان في الماط والفيزيك. داكشي علاش هاد لي 4 سوميستر كيتقرا فيهم الماط والفيزيك، عاد في دوك لي 3 زاني ديال السبيسياليتي. من بعد فاش كدير لينسا ولا ليمي ولا لو اش تي بي ولا اي ايكول دانجينيور، عاد كتدخل في التكنيك، كتقرا لي موديل اللي هما تكنيك. فاش كتقرا لي موديل تكنيك كتفهم. فاش كنقول لك موتور سانكرون ولا موتور اسانكرون ولا ماشينه كورون كونتيني، ولا كنهضر لك على اي حاجه اخرى، غتفهم الاصل ديالها شنو هو. حيت انت عارف بعدا شنو هي الالكتروستينيتيك، الالكتروستاتيك، شنو هو الالكترومagnétisme دو لو فيد، عاد عارف الالكتريسيتي. عاد دخلت لك ماشي من الديبار، انا قلت لك قريت جوج حروف في الالكتريسيتي وجيت دخلت لك التكنيك، يعني غتكون تكنيسيان. نقريك البراتيك. بار كونطر فاش غادي نبغيك انت تخرج دا انجينيور، غادي نقول لك خاص تكون بعدا عارف الالكتروستينيتيك، الالكتروستاتيك، الالكترومagnétisme والالكتريسيتي. عاد نقريك بعدا المواد اللي هما تكنيك، مثلا في الاداء في الحاله ديال جيني الكتريك، عاد جيني ميكانيك، عاد قيس على ذلك. انا عطيتك واحد هذا. الو اليوم غير باش نوضح لكم الصوره مزيان، اليوم غادي نديروا لي مواد اللي كيتقراو سواء في لينسا، سواء في لا فاكولتي دو سيونس، سواء في لي فيستي، سواء في لي كلاس بريبا. لي كلاس بريبا كيكون عندهم البروغرام شويه كوندونسي، يعني نفس هذا البروغرام اللي كيتقرا في هذا، ولكن غير هما عندهم البروغرام اللي هو كوندونسي بزاف، اللي كيتعمقوا. اي شابيتر من هاد لي شابيتر راه هي اللي كيقراو في لي كلاس بريبا، هما كيتابروفونداو بزاف. حنا غادي ناخدو على سبيل المثال لا فاكولتي دو سيونس. هذا البروغرام ديال اس ام بي شنو كيتقرا في هاد لي 4 سيمستر. الو على بركه الله غادي نبداو. غادي نبداو ب اس ام بي. العام الاول اس ام كنقولوا عليه اس ام بي سي، يعني كومان بين الفيزيك وبين الشيمياء، يعني نفس البروغرام في اس 1 في اس 2. الو غادي نهضروا كاع على البروغرام. غادي نشوفوا دابا اس 1 سيمستر 1. سيمستر 1 شنو فيها؟ سيمستر 1 فيها 7 لي موديل، 7 موديل، 7 لي موديل. يعني جوج لي موديل ديال المات، جوج لي موديل ديال الفيزيك، جوج لي موديل ديال الشيمي، واحد الموديل ديال الكومونيكاسيون، ديال لونغ اي تيرمينولوجي، يعني ديال الكومونيكاسيون. جوج الموديل ديال الشيمي، جوج الموديل الفيزيك. كذلك ومثال في اس 2 نفس الشيء، جوج الموديل المات، جوج الموديل الفيزيك، جوج الموديل الشيمي، يعني كيكون داكشي متوازن. فهاد لي موديل ديال المات اشنو كتقرا؟ كتقراو في الاول الجبر، الجبر 1،
شنو كتقراو في هاد الجبر 1؟ كتقراو فيها لي زيسباس فيكتوريال، غتوليو تقراو لي سباس فيكتوريال شنو كيعني، فامي ليبر، فامي جينيراتريس. غادي نقول لكم غير بعجاله شنو غتقراو باش تكون عندكم واحد الفكره واضحه قبل ما تدخل تقرا، تعرف بعدا انه هذا البروغرام شنو فيه ديال عامين. قريتي لي سباس فيكتوريال، غتقرا لي سباس افين دو ديمونسيون فيني، غتقرا جيوميتري دو لو بلان ار كاري. المهم هاد الجيومتري غتقرا لي فراكسيون، الحوايج اللي خاصك تبازا عليهم هما لي فونكسيون بولينوميال، هما لي فونكسيون ولا لي بولينوم. نقول لكم الفونكسيون بولينوميال ولا لي بولينوم، بولينوميال ولا لي بولينوم. وخاصك تبازا على لي فراكسيون راسيونيل دون ار و دون سي، فراكسيون راسيونيل سوا دون ار سوا دون سي، هادو خاص تبازا عليهم. و لسباس فيكتوريال، هذا هو البروغرام ديال الجبر 1. الوغ ابري غادي تقراو لاناليز 1 في المات، غتقراو لاناليز 1، اناليز 1 دو موديل ديال المات كيما قلنا الجبر اناليز 1. في اناليز غتقراو لي سويت، غادي تقراو لي سويت ريال، غتقراو لي فونكسيون نيميريك دين فاريابل ريال، غتقراو لي فونكسيون ديريفابل، لي فونكسيون كونفيكس، لي فونكسيون مونوطون، يعني جميع انواع ديال لي فونكسيون. صافي. وغتقراو ديفلوبمون ليميتي، يعني لو فونكسيون ايكيفالونت، ديفلوبمون ليميتي اللي فيها فورمي تايلور، بولينوم دانتربولاسيون اي كالكول ابروشي. وغتقراو لي كورب بارامتري بلون. هذا هو البروغرام ديال اناليز 1. هذا في صوف ديال اس ام بي ولا ديال اس ام اي، يعني نفس البروغرام. ابري كاينين جوج لي موديل ديال لا فيزيك. الوغ كاينه تيرموديناميك 1، تيرموديناميك 1. علاش كنقولوا 1؟ حيت كاينه تيرموديناميك 2. الوغ التيرموديناميك 1 شنو تقراو فيها؟ اول حاجه قبل ما تقراو اي موديل ديال لا فيزيك ضروري كتقراو واحد لي نوسيون ولا واحد كتسمى لو رابيل ماتيماتيك باش تقرا باش تدخل التيرموديناميك. يعني سواء في هاد لا تيرموديناميك ولا في ميكانيك دي بوين، كاملين كتقرا واحد لا باز ديال المات باش تدخل لهاد الموديل هذا ميكانيك دي بوين. حيت كما كنعرفوا راه المات هو الباز ديال الفيزيك. التيرموديناميك 1 غتقراو فيها الرابيل ماتيماتيك، يعني لي زوبيراسيون سور لي فيكتور ولا لي زوبيراتور ديفيرونسييل. غتقراو سيستيم دي كوردوني كارتيزيان سيلندريك سفيريك. ابري غادي تدخلوا للسينيماتيك دي بوان ماتيريال. يعني هادشي في الميكانيك دي بوان، ماشي التيرموديناميك. كنهضر لك على ميكانيك دي بوان، نهضر على السينيماتيك دي بوان ماتيريال، حيت ميكانيك دي بوان كما كنعرفوا راه كيهضر على بوان ماتيريال واحد لو بوان. ابري عاد كتقرا ميكانيك سوليد اللي فيها لونسومبل دو بوان. الوغ لي ميكانيك دي كتعتبر غير بوان وحده. شنو هي بوان؟ يعني واحد النقطه اللي ما عندهاش لي ديمونسيون. يعني ممكن انك غير لي كوردوني ديال هاد البوان كيعطيوك الكوردوني ديال البوزيسيونمون ديال هاد البوان ديالو، يعني ما عندهاش فهمتي، يعني لي ديمونسيون ديالها نيغليجابل. ابري غادي تقراو الديناميك دي بوان. قلت لكم كما قلت لكم السينيماتيك دي بوان ماتيريال، يعني السينيماتيك يعني انديبوندامون الموفمون ديال ديك لو بوان، انديبوندامون ديال ديك لي فورس ولا دوك لي كوز كتسمى لي كوز كو برودويز. الديناميك دي بوان ماتيريال غتقراو ترافاي لينيرجي، تيوريم دو لينيرجي سينيتيك، لي فورس سونترال، سيستيم دي دو بارتيكل، لي اوسيلاتور هارمونيك. وفي التيرموديناميك، التيرموديناميك حتى هي غتقراو فيها لوتيل ماتيماتيك، غتقراو فيها لوتيل ماتيماتيك بوغ لا تيرموديناميك، ديفينيسيون اي كونسيبت دو باز. يعني غتقراو لو ترافاي شنو هو لو ترافاي، شنو هو لا شادو، شنو هي التيرموميتري، الكالوريميتري، شونجمون ديتا. عاد تقراو بروميير برانسيپ ديال لا تيرموديناميك، لو دوزيام برانسيپ دو لا تيرموديناميك و لابليكاسيون ديالو، و لي سيكل تيرموديناميك و لي ماشين تيرميك اي انسي دو سويت. هادو هما لي دو موديل ديال لا فيزيك. عاد غادي نمشيو لا شيمي. لا شيمي غادي تقراو فيها، كانت كتقرا دابا كاينه لاتوميستيك وكاينه موديل ديال التيرموشيمي. ابخي شي دوزون دابا ولا 3 زون كان كيتقرا بلاصه التيرموشيمي كيتقرا الشيمي اون سولي، كتقرا لي زون شيمي اتوميستيك و لي زون شيمي. من بعد هاد لي زون شيمي داو الاس 2 خلاو في اس 1 التيرموشيمي، حيت التيرموشيمي عنده علاقه بالتيرموديناميك. يعني التيرموديناميك اللي ابليكي في لا شيمي. يعني لاتوميستيك كما كتشوفوا السميه ديالها هي اتوم، يعني غتقراو ستركتور دي زاتوم، غتقراو الموديل كلاسيك ديال لاطوم.
كيفاش كيشوفوا كيفاش في الاول اكتشفوا لاطوم. يعني الموديل ديال ريدرفورد، واحد العالم كيتسمى ريدرفورد موديل دو بور، واحد السبيكتر اتوميك، يعني داك السبيكتر ديال ليميسيون ديال لاطوم. غنشوفوا الموديل كوانتيك ديال لاطوم اللي فيه ليكواسيون شرودنجر الريزولوسيون ديالها. يعني اون فان كونت غتعرفوا الموفمون ديال داك الالكترون، يعني لاطوم غتعرفوا الكونستيتيوسيون ديالها، غتعرفوا الموفمون ديال داك الالكترون اوتور دو لاطوم، وغتعرفوا داك لو طابلو بيريوديك لوريجين ديالو من دوك لي زيليمون شيميك اللي كاينين في الطابلو بيريوديك. يعني تعرفوا الكلاسيفيكاسيون ولي بيريود ولي جروب ولي فامي اللي كاينين في الطابلو بيريوديك. وواحد الحاجه كتسمى انرجي ديونيزاسيون ولا فينيتي الكترونيك ولا الكترونيغاتيفيتي. هادشي اللي كاين في البروغرام ديال اتوميستيك. في التيرموشيمي كاين لي زيتا ديكيليبر تيرموديناميك، يعني بحال غدير واحد لا سويت ديال لا تيرموديناميك ولكن اللي ابليكي في لا شيمي. يعني غديروا لونطالبي، يعني البروميير برينسيپ والابليكاسيون ديالو ترانسفورماسيون تيرموميكانيك. وغديروا لي زابليكاسيون ديال البروميير برينسيپ مثلا سيستيم دو كونستيتيسيون عفوا الكونستانت ترانسفورماسيون فيزيكو شيميك، لي ايزوتيرم، لي رياكسيون شيميك نون ايزوتيرم اي انسي دو سويت. وغتشوفوا في التيرموديناميك غتشوفوا لونطالبي، ابري غادي تشوفوا حتى في التيرموشيمي غتشوفوا لونطالبي وغتشوفوا لونتروبي وغتشوفوا لينيرجي ليبر ولونطالبي ليبر لي ابليكي لي رياكسيون شيميك وليكيليبر شيميك وليكيليبر دي فاز. يعني هذا هو الموديل ديال التيرموشيمي. يعني تكون عندكم واحد النظره على لي رياكسيون شيميك ولا التيرموديناميك ديال ديك الشيمي. يعني ديك حيت التيرموديناميك هي واحد التيرموديناميك يعني باغ ديفينيسيون ديالها هي الميكانيكا الحراريه. يعني هي كتعرف لا شالور لو طرافاي ديال اي سيستيم كيما كان. كتعرف الفرق ما بين الحراره، يعني كتسمى الحراره وكتسمى ديك لا شالور لا طومبيراتور لا شالور عندهم واحد الديفيرونس بيناتهم. لا شالور لي ديفيرون فورم ديال لا شالور و انسي دو سويت. بون تيرمينولوجي غتقرا في الموديل ديال الكومونيكاسيون يعني سامبل. في السيمستر الثانيه غنشوفوا الموديل اللي غتقراو في السيمستر 2. في السيمستر الثاني كذلك مثال غادي تقراو جوج لي موديل ديال لا فيزيك، جوج ديال المات، جوج ديال الشيمي، واحد ديال لونغ تيرمينولوجي. كتسمى لونغ تيرمينولوجي 2 حيت قريتو لونغ تيرمينولوجي 1 هذه الثانيه. الوغ صافي 7 موديل. بالنسبه هاد لي موديل في الطوطال، يعني هاد جوج لي موديل ديال الفيزيك غتقراو الالكتروستاتيك و بليس الالكتروسينيتيك. الالكتروستاتيك هي اللي كتقرا فيها لي شارج الكتريك، لي لوا د كولومب، لي شون الكتروستاتيك، بوتونسييل الكتروستاتيك، لينيرجي الكتروستاتيك انسي دو سويت. والالكتروسينيتيك هي اللي كتقرا فيها الكورون الكتريك، لا دونسيتي د كورون، الكوندكتيفيتي، الموبيليتي، الريزيستيفيتي انسي دو سويت. لوا دوم ميكروسكوبيك، ريزيستانس الكتريك، كتقرا فيها ليتيد دي ريزو الكتريك، لوا د بوي، لوا د كيرشوف، لوا د تيفنين، لوا د نورتون، تيوريم دو سوبربوزيسيون، ترانسفورماسيون ايطوال. هذا المهم هاد لي موديل اللي هما دو باز. يعني هذا هي لا باز ديال لا فيزيك ديال الالكتريسيتي اون جينيرال. وكاينه الموديل ديال لوبتيك جيومتري. لوبتيك جيومتري غتقراو فيها لي ميغوار، لي ديوبتر، لي فيبر اوبتيك، سيستيم سونطري، لاسوسياسيون دو سيستيم سونطري، ليتيد دو كيلكوز انسترومون دوبتيك مثلا لي لونيت استرونوميك، تيليسكوب، لي لوب، لي ميكروسكوب اي انسي دو سويت. غتقراو في هذا الموديل ديال لوبتيك جيومتري. غتقراو لاناليز. قرينا لاناليز 1 ولا الجبر 1، دابا تقراو لاناليز 2 وغادي تقراو الجبر 2. الوغ هنا لاناليز 2 الجبر 2. الوغ في لاناليز 1 قلنا غتقراو لي سويت، دابا في لاناليز 2 غتقراو لي سيري. يعني شكون اللي يقول الفرق ما بين لي سويت و لي سيري؟ يعني كنعرفوا انه لا سويت شنو هي واحد لا سويت هي اس ان نعتبرها واحد لا سويت. لا نعتبر يو ان هي واحد لا سويت كما قريتوها في الباك باش نخربقوش لكم دوك لي نوسيون ديالكم. اس ان هي واحد لا سيغ. اس ان هي واحد لا سوم ديال لي سويت دو ان تيغال ان تيرم باغ اكزومبل لانفين. هذه هي واحد لا سيري. يعني هاد يو ان سويت
اس ان سيري يعني واحد الفراكسيون ديال هاد السيري كيساوي لنا واحد لا سوم ديال لي سويت، فهمتي؟ غتقراو لي سويت اللي هما غيال، لي سويت غيال، لي فونكسيون نيميريك دين فاريابل غيال، غتقراو ديك لي كالكول ليميت، كونتينيتي، تيوريم دو فالور انترميديير، تقراو عفوا مشيت لكم لي موديل ديال لي سويت، يعني غادي نمشي لي سيري، غتقراو لي سيري نيميريك، لي سيري اونتيي، série entière, série trigonométrique, série de Fourier, critères de convergence, rayon de convergence. غتقراو لك l'intégrale، يعني l'intégrale ما تقراوش في اس ان، ولكن l'intégrale راه مهم جدا. عندك l'intégrale و les équations différentielles غتقراو في هاد l'analyse 2، غتقراو فيها الكالكول ديال l'intégrale و l'intégrale généralisée، يعني كنعرفو l'intégrale شنو هو. l'intégrale هو واحد l'intégrale اللي هو عادي اللي عنده لي بورن ا بي اللي هما ديفيني. l'intégrale généralisée يعني من موال لانفيني باغ اكزومبل حتى بليس لانفيني، هذا هو l'intégrale généralisée. غتقراو l'intégrale اللي هو عادي، غتقراو l'intégrale généralisée ou les équations différentielles ou l'intégrale double ou les suites de séries de fonctions et ainsi de suite. يعني l'analyse sera très très important. l'algèbre غتقراو فيها les espaces vectoriels، غتقراو فيها les applications linéaires et l'endomorphisme، calcul matriciel, les déterminants, changement de base يعني les matrices en général، diagonalisation, trigonalisation ديال les matrices، و غديروا واحد les applications système linéaire. ابري غتقراو جوج لي موديل ديال لا شيمي. هاد جوج لي موديل ديال لا شيمي فيهم الموديل الاول اللي قلت لكم كان كيتقرا في اس ان هو ليزون شيمي، وكاين الموديل ديال شيمي اون سوليسيون. هاد الموديل ديال ليزون شيمي كيتقراو فيه لي ليزون كوفالونت، ليزون ايونيك و ليزون ميتاليك و ليزون انتيرموليك، يعني كاع دوك لي ليزون اللي كيكونوا بين جوج لي زاتوم ولا جوج لي موليكول، ليزون هيدروجين et ainsi de suite. و في الشيمي اون سوليسيون، الشيمي اون سوليسيون كيتقراو فيها كما كتعرفوا راه ديجا قريتوها دوك لي رياكسيون اللي قريتوها في الباك، لي رياكسيون اسيدو بازيك، لي رياكسيون دو كومبلكساسيون، رياكسيون دو ريسيبيتاسيون، لي رياكسيون دوكسيدو ريدكسيون، يعني جميع الانواع ديال لي رياكسيون ديال الشيمي اون سوليسيون. وتقراو واحد الموديل ديال لونغي كومونيكاسيون كتقرا في السيمستر الثاني. يعني هادو هما لي دو موديل ديال اس ان. يعني هاد البروغرام كما قلت لك ما يتقرا في الفيزيك ويتقرا في لي فيستي في لا فاكولتي سيونس وفي الفاكولتي سيونس تكنيك، نفس البروغرام، غير كيكون غير اختلاف، هادو انسيستاو على هذا، هادو بزاف داو التيديات وكذا كذا، ولكن اون غروسو مودو كيكون واحد نفس البروغرام. الوغ في اس 3 ما يبقاش هاد البروغرام دابا اللي شفنا، ما يبقاش جوج لي موديل ديال المات، جوج لي موديل ديال الشيمي، جوج لي موديل هذا. فاش غادي نجيو للاس ام بي، غادي نجيو للسيمستر 3، ما يبقاوش عندنا هاد نفس لي موديل. علاش؟ حيت دابا دخلنا التخصص. الوغ نورمالمون غادي يكون الموديل ديال الفيزيك بزاف، الوغ غادي يكون عندنا 3 موديل ديال الفيزيك، ايوا جوج لي موديل ديال الشيمي غادي يبقى عندنا غير موديل واحد ديال الشيمي، وغادي يبقى عندنا جوج لي موديل ديال المات، يعني 6 ديال الموديل في التوتال، يعني 6 موديل، 6 موديل. يعني غادي يكونوا عندنا 3 موديل كما قلت لكم في الفيزيك. غادي يكون عندنا ميكانيك سوليد، كنتو قريتو ميكانيك دي بوين، دابا غادي تقراو ميكانيك دي سوليد. الموديل الاول ديال لا فيزيك. كاين الموديل الثاني اللي هو التيرموديناميك 2، قالوا التيرموديناميك 1، دابا تقراو التيرموديناميك 2. ابري غادي تقراو الالكترومagnétisme دو في قريتو الالكتروستاتيك والالكتروستاتيك، غتقراو دابا الالكترومagnétisme. دابا نشوفوا الفرق بيناتهم. الالكترومagnétisme يعني 3 موديل ديال الفيزيك، جوج لي موديل ديال المات اللي هما لاناليز، اناليز 3 قرينا الاناليز 1 في اس 1، اناليز 2 في اس 2، اناليز 3 في اس 3. ما غاديش مازال ندخلوا لالجبر، بعدا ما نديروا لالجبر، غادي نقراو على الاناليز نيميريك، اناليز نيميريك الغوريثم كتسمى نيميريك الغوريثم. الاناليز نيميريك هي راه مهمه بزاف في الفيزيك الغوريثم. جوج لي موديل ديال المات، وكما قلت لكم واحد الموديل ديال الشيمي، يعني 3 4 5. بقى واحد الموديل ديال الشيمي اللي هو شيمي اورغانيك جينيرال. شيمي اورغانيك جينيرال. غادي نبداو بالميكانيك سوليد ديالنا. الميكانيك سوليد غادي نقراو فيها الشون دو فيكتور تورسور، سينيماتيك سوليد، سينيتيك سوليد، ليزون ميكانيك، ديناميك، تيوري جينوي انسي دو سويت. في التيرموديناميك 2 غادي نقراو فيها لي برانسيپ ديال التيرموديناميك، لي سيستيم اوفير و لي سيستيم فيرمي
au changement d'état de première espèce, l'isotherme van der Waals, l'équation de Van der Waals, ou les théorèmes cinétiques des gaz. في الالكترومagnétisme حتى هي الالكترومagnétisme دون لو فيد غنقراو الماغنيتوستاتيك والكورون التيرناتيف لي زيكواسيون دو ماكسويل ولي زوند الكترومagnétique دون لو فيد. كاين اللي كيقرا كاين اللي مكيقراش في الكور، ولكن في التوتال كاين واحد 18 ساعه تقرا في التوتال، ما بين 18 ساعه ديال الكور و 18 ساعه ديال تي دي، وكيكونوا فيها لي تيبي. يعني كيقراو لي ماغنيتوستاتيك، الماغنيتوستاتيك اللي فيها الشون d'aنديكسيون، بروبريتي d'aنديكسيون مagnétique، لي لوا د لابلاس، تhéorème دامبير، لي بوتونسييل فيكتور، لوا دوبيو دي سافار et ainsi de suite. Quelques alternatifs اللي فيه les composantes résistives, capacité inductive énergétique du circuit. كاين les équations de Maxwell dans le vide اللي فيهم les inductions magnétiques potentielles scalaires et vectorielles, et ainsi de suite. Les ondes électromagnétiques dans le vide. Après غتقراو فاش غديروا la physique fondamentale في ici غتقراو les ondes électromagnétiques dans les milieux. Alors غير dans le vide راه بروبليم، عاد dans les milieux غتقراو des équations mathématiques اللي هما très compliquées. فاناليز 3 قريتو الاناليز ولا في الاناليز 3 تبقاو دابا لي فونكسيون اولومورف كما قلت لكم ديجا في واحد الفيديو. لي فونكسيون اولومورف هما لي فونكسيون ديال فاريابل كومبلكس. نتوما كتقراو اف دو اكس، قريتو اف دو اكس واحد الفونكسيون ديال فاريابل ريال، يعني اكس ريال، ولكن باش تقرا اف دو واحد زد، زد دونك زد ابارتيان ا لونسومبل سي، يعني هاد زد هذا واحد نومبر كومبلكس. واحد الفونكسيون ديال فاريابل كومبلكس كتسمى فونكسيون اولومورف. وغتقراو لي فونكسيون كومبلكس، كونديسيون دو كوشي رايمان، غتقراو الكالكول فيكتوريال اي انتيغرال، يعني انتيغرال كيرفولين، transformation de Fourier, transformation de Laplace, l'équation différentielle particulière, l'équation de chaleur, l'équation des ondes. يعني واحد الاناليز اللي مهمه باش تقرا المات، يعني واحد الاناليز اللي تري امبورطون. كاين الاناليز نيميريك، الاناليز نيميريك غتقراو فيها الكالكول نيميريك ابروشي، سيستيم لينيير، l'approximation polynomiale, l'intégration numérique, les équations différentielles. تقراو l'algorithme ou les méthodes numériques ديال des fonctions. Après غتقراو الشيمي اورغانيك. الشيمي اورغانيك اون جينيرال هو واحد النومونكلاتور، كتقراو واحد النومونكلاتور، يعني واحد النوميناسيون ديال لي موليكول اللي هما اورغانيك ولا دي زيدروكاربور، يعني واحد النوميناسيون ديالهم، والنومونكلاتور دي كومبوزي فونكسيونيل، و لي زيزومير، لي ستيريو ايزومير، لي زيفي الكترونيك، انسو دو سويت. هذا هو في السيمستر 3. دابا غادي نشوفو اس ام بي اس 4. دابا في اس 4 ما عندنا ما نديرو بالمات، داكشي ديال المات اللي قرينا الله يجعل البركه. 3 سيمستر ديال المات قريناهم، دابا غندخلو للفيزيك التخصص. غادي ندخلو 4 موديل ديال لا فيزيك، 4 ديال الفيزيك، واحد ديال الشيمي، ديما الشيمي تابعنا، واحد ديال لانفورماتيك. يعني في التوتال شحال من موديل؟ في التوتال 6 موديل، 6 موديل. الوغ بعد لي موديل ديال لا فيزيك كاينه الالكترونيك دو باز، الالكترونيك دو باز، كاينه لوبتيك فيزيك ولا لوبتيك كتسمى لوبتيك اونديلاتوار ولا لوبتيك فيزيك. قريت لوبتيك جيومتريك في اس 2، دابا في اس 4 لوبتيك فيزيك. يعني هاد لوبتيك فيزيك راه ديفيرون، هادي راه عندها واحد الفرق عظيم بينه وبين لوبتيك جيومتريك. لوبتيك جيومتريك كتقراو فيها ديك لي ديفراكسيون ديال هذا، ولكن لوبتيك فيزيك كتقراو زوبتيك اونديلاتوار، يعني كتقراو لي زوند، الديفراكسيون لانترفيرونس ديال لي زوند. يعني واحد الدرس اللي هو راه مهم الا كنت باغي تكمل في الفيزيك، راه هذا هو لا باز ديال لا فيزيك، هو لوبتيك فيزيك. او الكتريسيتي 3، غادي نقول غير الكتريسيتي. هذه الكتريسيتي 3 حسبوا ديك الكتروسينتيك والالكترومagnétisme دو لو فيد، والالكتريسيتي هذه هي 3، الكتريسيتي 3. وعاد لي ميكانيك كوانتيك. الميكانيك كوانتيك هذا هو الموديل اللي شويه صعيب، حيت فيه دي نوسيون، واحد المات جديده، واحد الفورماليزم دو ديراك، واحد المات اللي هو شويه واحد، يعني واحد الفيزيك اللي غيتبدلو لك كاع ديك النوسيون اللي كتعرف في ديك لا فيزيك ستاتيك اللي كتعرف الانرجي، البوتونسييل، لي فورس وكذا. الميكانيك كوانتيك غادي تشوف واحد الحوايج اخرين. غادي نديطايو دابا في هادشي، ندير لكم هذا البروغرام باش تفهموا. الشيمياء غادي نقراو الكريستالو غرافي، كريستالو غرافي، جيومتريك يكريستالو شيمي، يعني نقولها غير كريستالوغرافي بلا نقول كريستالو شيمي.
وواحد الموديل ديال لانفورماتيك. دابا غادي نجيو غادي نديطايو في هاد الالكترونيك دو باز. الالكترونيك دو باز غتقراو لي فيها لي ليمون فيزيك لي سومي كونديكتور اون جينيرال، لي ديود، لاناليز دي سيركوي ديال لي ديود سبيسيال، les filtres passifs, diagrammes de bord de différents filtres, circuits de polarisation, ainsi de suite. L'optique physique كما قلت لك ما تشوفي فيه لي زوند، يعني غتقراو واحد الجينيراليتي سيغ لي زوند الكترومagnétique، يعني سيرفاس دوند، لونغور دوند، اوند بروغريسيف، بلون مونوكروماتيك. غتقراو لي زانترفيرونس بين جوج لي زوند اللي هما لي مينو. غتقراو سيستيم انترفيرونسيال، يعني les interféromètres de Michelson, l'interféromètre de Fabry. غتقراو diffraction par de Fontes. غتقراو واحد chapitre 5 اللي فيها polarisation de la lumière des différents états de polarisation, les lampes birefringence. وبالنسبه للالكتريسيتي 3 غتقراو فيها لي ميليو الكتريك ولي ميليو مagnétique والبروباغاسيون دي زوند الكترومagnétiques dans les milieux non magnétiques ولي زوند غيدي انسي دو سويت. وفي الميكانيك كوانتيك اللي قلت لكم غتشوفوا واحد لي نوسيون اللي هما جداد. غتشوفوا واحد دياليتي ديال لوند كوربوسكول لي كور نوار لي في فوتو الكتريك كومبتون. غتشوفوا لوتيل ماتيماتيك ديال هاد لا ميكانيك كوانتيك اللي فيها لي اسباس دو فونكسيون دون دين بارتيكول لي اسباس دي زيتا لي نوتاسيون دو ديراك ensemble complet d'observables commutables, les postulats de la mécanique quantique, l'énoncé des postulats, l'interprétation physique des postulats sur les observables et leurs mesures, principe de superposition et prévision physique, les oscillateurs harmoniques, les de l'importance مهمة les oscillateurs harmoniques quantiques à une dimension. Après, on va à deux dimensions, à trois dimensions, donc on a la physique. Mais pour l'instant, la mécanique quantique ديال S4 غتشوفوه pour une dimension. وهاد الكريستالوغرافي غتشوفو فيه داك لاغونجمون دي موليكول دون ليسباس، يعني عندك لي موليكول. دابا انت قريتي لاتوميستيك، عرفتي واحد لا موليكول ولا واحد لاطوم شنو مناش مكونه، قريتي ليزون شيمي يعني لي ليزون بين واحد لاطوم وواحد لاطوم. الكريستالوغرافي غتعرف هاد لاغونجمون ديال هاد لي زاتوم دون ليسباس. يعني فاش كنقولوا سي او 2 باغ اكزومبل، فاش كنقولوا اي كومبوزي كيما كان عنده واحد لاغونجمون دون ليسباس. فاش كنقولوا الكربون غرافيت والكربون ديامون، هادي كربون لي زون بين كربون هاديك لاغونجمون دون ليسباس، واش كيب ا فاس سونطري، واش كيب سونطري انسي دو سويت. وصافي. في الانفورماتيك غتقراو البروغراماسيون سي بلس بلس، بروغراماسيون سي بلس بلس. يعني في هذا البروغرام ديال هاد لي 4 سوميستر راه هو لا باز الاخوان. يعني خاصكم تكونسونطراو مزيان على هاد لي 4 سوميستر، حيت هي اللي غتعطيك وغتشوف الميول ديالك. الا كان عندك الميول ديال الالكتريك مزيان، كان عندك الميول الميكانيك، يعني فاش كتشوف راسك كتخدم مزيان في الميكانيك دو بوا، ميكانيك سولد، يعني راه غتمشي لجيني ميكانيك. شفتي مزيان انا كنخدم في الالكتروستينيتيك، الالكتروستاتيك، الالكتريسيتي، الالكترومagnétisme، غتمشي لجيني الكتريك. يعني غادي يعطيوك بزاف ديال لي باز. يعني غير انسيستيو على المات، قراو مزيان. واخا نتوما راه اس ام بي بازيو على المات مزيان. حنا راه هاد السيمانه ان شاء الله غادي نبداو معكم، غادي نلوحو لكم هاد كاع. ديجا راه التيرموديناميك راه عطيناكم كاع لي كاتر الموديل ديال التيرموديناميك. ابخي دابا غادي نلوحو الموديل ديال الجبر لاناليز غادي نبداو فيه هاد السيمانه. وفيغو اميزيو نتوما مع القرايه ديالكم غادي نبقاو نلوحو لكم لي موديل. حنا غادي نبداو معكم لي شابيتر الاولى، ابخي غادي ندير لكم امتحانات ولي تيديات وهذا. اللي عجبو هاد الفيديو يدير ليه بارطاجي مع الاخوان، وما تنساوش ديروا جيم.